أرحب بكم مشاهدينا، أرحب بك بروفيسور سمير خليف في هذه الفقرة اليومية على صفحة الفيسبوك في مونتي كارلو الدولية والصحة المستدامة. كل التحيات لك من باريس إلى واشنطن. شكرا على كل هذه المعلومات القيمة والهامة، خاصة في ظل هذا الكم الهائل من المعلومات المغلوطة والكاذبة حول كوفيد-19. إذا في فقرة كوفيد-19 اليومية معك بروفيسور سمير، اليوم لدينا سؤالان. السؤال الأول طبعا مع فصل الصيف وتحضير بعض الأشخاص للذهاب إلى العطلة الصيفية، بدأوا يطرحون السؤال: هل يعيش كورونا المتجد في مياه المسابح أو في مياه البحر؟ ما الذي من الممكن أن نقوله لمشاهدينا ومستمعينا اليوم؟ تفضل. لا، شغلتين هامين بالنسبة لهذا الموضوع. الشغلة الأولى، السؤال بحد ذاته إنه هل تعيش الفيروس بمياه المسابح أو بالبحر؟ السؤال لا، إذا المسابح موجود فيها تتبع التعليمات الصحيحة للمسابح الصحية، يعني الكلور، يضعون كلور أعتقد، بالكلور وتنظيف ما إلى هذا. الجواب على السؤال لا، ما في أي سبب إنه الواحد يفكر إنه الفيروس موجودة بالماء، وأصلا موجودة. الفيروس ما بتعيش بالماء بشكل نعم. هلا أي فيروس تاجي لا يعيش في المياه، لا يحب المياه. ما بيعيش بماء. يعني إذا الماء فيه، مشان هيك بننظف كل شيء بالكلور، صح؟ يعني الماء اللي موجود فيه الكلور لا ما بيعيش فيه جراثيم يعني بشكل عام. هلا السؤال الأساسي سونيتا مش إنه إذا رح ناخذ من المياه أو من البحر. الخطورة أو الشيء اللي لازم إنه نتجنبه ونكون حذرين منه هو الازدحام. يعني وقت العالم تكون موجودة بالماء، بالمسابح مثلا، إذا المسابح كانت مزدحمة أصلا بالمسبح، نتيجة وجود الكلور ونتيجة طرطشة المي، العالم تسعل أكثر وبتعطس أكثر وبتتنفس بشكل أكبر. وبالتالي هام جدا إنه إذا الواحد راح على المسبح يتبع التعليمات اللي هلأ كلنا عم نتبعها، اللي هي أولا ما يكون موجود بمكان مزدحم، ثانيا يكون في التباعد الاجتماعي المطبق. يعني انقطع الخط. يعني بحكي انه اذا بده يروح الواحد على المسبح لازم يتبع التعليمات اللي متبعها دائما بشكل حذر، بشكل التباعد الجسدي. نعم. الجسدي مهم جدا، لانه بالمسبح بيصير في كثير تنفس سريع، وبيصير في سعال، وبيصير في عطس. هاي المشكله مش انه بتعيش بالماء ولا ما بتعيش بالماء. المشكله ولكن ما هي المسافه الامنه؟ هناك من يقول متر، هناك من يقول 3 أمتار. انت بروفيسور سمير لماذا تنصحنا؟ هل فعلا ينتقل الفيروس على بعد 3 أمتار إذا كانت العطفة قوية؟ نعم. يعني نعم. الجواب على هذا ينتقل، بس الاحتمالية قليلة مش كبيرة. نعم. يعني احتمالية إنه الفيروس توصل ل3 أمتار قليلة مش كثيرة، وبالتالي نحن نتبع التعليمات اللي بتقول 2 أو 6 أقدام. للأسف الخط يقطع. هلا بالمسابح قد يكون صعب انه يكون في 6 أقدام بين انسان وانسان، بس لاحظ انه حد يكون منطقي يعني بهذا الموضوع. على الاقل لازم يكون في متر، على الاقل متر الى 1.5 متر. يعني هدول الشغلات هامه. نعم. واكيد ما راح يسبح الواحد بماسك، فانا بقول انه ما لازم يروح يسبح، لكن اذا بده يسبح لازم يكون حذر. اولا يتجنب المناطق المزدحمه بشكل كبير، لانه هذا هام جدا. وثالثا مثل ما بتعرفي انه اللي صار بفلوريدا مثلا هلا عم بيزيد بفلوريدا، واغلب اللي صار نتيجه الزياده هو العالم الموجوده على البيتش، يعني اللي راحت على هذا ما كنت أود أن أقوله لك. شاطئ البحر، رأينا في إسبانيا بعد أن فتحت الشواطئ الكثير من الناس ملتصقة ببعضها البعض. كيف من الممكن هذا الحكي؟ نعم. هذا الحكي خاطئ. هلا إذا أنت بتسأليني أنا مثلا شو بعمل، لا يمكن اني اروح لشواطئ بهذا الشكل، لا يمكن يعني. نعم. لاني اعرف الحقائق، اعرف شو عم بيصير، واعرف نتيجه سبب الزيادات.
إذا لا تنصحني أنا بتنظيم عطلة على شاطئ البحر هذا العام. هذا الصيف يمكن تنظيم عطلة على شاطئ البحر، المضبوط ممكن الواحد يروح على شاطئ البحر، بس ما يروح على المناطق المزدحمة. يعني في شواطئ بحر كتير مش مزدحمة، يعني مش موجود، يكون موجود فيها بينك وبين الناس التانيين مترين على الأقل، وهي موجودة كتير بأوروبا وبأمريكا ومحلات كتير. فاللي عم بقوله مش ضروري الواحد يروح على اللي بنحكيه بارتي بيتش، يعني المناطق اللي فيها العالم فوق بعضها، لأنه يعني من الخطورة بمكان إنه كتير ممكن إنه يصير في اوت بريك، ممكن يصير في انتشار عدوى سريع بهذا الموضوع. على الأقل هاي السنة، يعني ما عم بحكي السنة الجاية، يعني على الأقل الشهرين الماضيين شفنا شو صار بالأشهر الماضية. فالواحد لازم يكون منطقي شوي ويقول طيب إذا بدنا نروح يعني نروح، مش ما نروح. ما في داعي إنه واحد ما يروح، بس ما في داعي إنه يروح على الشواطئ أو المسابح المزدحمة. ممكن يروح على الشواطئ المزدحمة. نعم بروفيسور سمير، هل يعيش سونيتا انقطع الخط، ما عم بسمع. سونيتا لقد اختفيتي تماما. عدت. هل يعيش انقطعت الصورة وانقطعت الصوت، هل يعيش الفيروس أو الفيروسات عامة في مياه البحر التي هي مالحة كما نعلم؟ لا، هل الفيروس لا في أي دليل، ليس هناك من خطر أبدا؟ ليس هناك أي دليل إنه الفيروس موجود بمياه البحر، ما في دليل. فالإجابة على سؤالك، نعم انقطع الصوت. شغلة ثانية هامة جدا، إذا في فيروس بماء البحر، طب هو ماء البحر يعني واسع كثير، مش بعد بيروح بيقول يعني حتى لو وجد الفيروس بيتمدد بشكل كبير جدا، فقابلية انتشار ماء البحر غير موجودة، صفر يعني. وبالتالي الخوف مش من ماء البحر ولا من ماء المسبح، الخوف من الازدحام. عم بزيدها أكررها عدة مرات لأنه هامة، لأنه سبب بعض انتشار الجديد في الكوفيد بأمريكا مثلا مثل فلوريدا مثل ما حكينا هو الازدحام على الشواطئ. لأنه وقت واحد يروح على الشاطئ بعدين المشكلة الثانية مش بس ازدحام الشاطئ، ازدحام المحلات الشراء، ازدحام الايس كريم شوبس، ازدحام، يعني هدول الشغلات اللي واحد. وبالتالي شغلة بسيطة، ما يكون الإنسان بمحل مزدحم الآن خلال الأشهر القادمة هام جدا. بده يروح يسبح ما في مشكلة نهائي، مفروض يسبح مشان يتسلى ومشان الرياضة ومشان كله، لكن المشكلة الازدحام مش المياه. نعم، يجب أن يختار أوقات حيث لا يكون هناك الكثير من الناس. يا اما اوقات يا اما مناطق، يعني مش كل البيتشز مزدحمه يعني. طبعا ستعطينا العنوان انت دكتور سمير. تذهب. شكرا. نواصل معك وسؤال ايضا من مستمع: هل مرضى الربو اذا اصيبوا بالفيروس حتما سيموتون او يمكن شفاؤهم؟ لا طبعا ما في شيء حتمي بالموضوع. طبعا مرضى الربو، ولتفسير للمشاهدين، الربو هو الازمه، هو وقت بيصير في تفاعل من الرئه الى انتيجينز او الى شغلات اخرى بالجو، الى انقباض القصبات الهوائيه، وبالتالي بيصير في اللي بنسميه ويزنج، الصفير والتنفس الصعب. الجواب على السؤال انه اي ردة فعل مناعيه تجاه امور تدخل الى اجسامنا، الى يعني اغلب ردة فعل مناعيه. الخط صعب، انا اسفه. لا ولا هم اغلب رد فعل مناعي او رد فعل لاشياء ما بنعرفها بشكل مضبوط، لكن اغلبه مناعي، اغلبه بسبب انتيجين، بسبب شغلات بالانفايرمنت. نعم. هلا اي نوع من امراض الرئه المزمنه خصوصا يشكل خطر اكبر على تفاعل المريض مع مضاعفات الكوفيد، لانه مثل ما حكينا بالاول وقت بيصير في كوفيد
السبب الاساسي الى المضاعفات السيئه او المضاعفات الحاده هي مضاعفات بالجهاز التنفسي، وبالتالي اذا كان موجود بالجهاز التنفسي مرض مزمن اصلا، فهذا بصير المضاعفات بتؤدي الى ان المضاعفات تكون اسوء. لكن السؤال هل الموت حتمي؟ طبعا لا، طبعا 100% مش حتمي باي شكل من الاشكال. يعني كثير من الناس اللي عندهم امراض بالرئه بيطيبوا من الكوفيد. المهم انه يكون في هناك شغلتين، اولا محاوله العلاج بشكل هو اولا اي واحد عنده مرض كوفيد، مرض رئوي، المفروض انه يتجنب يعني يحمي عنه. اتباع التعليمات لازم يكون اهم بكثير من ناس ثانيين. هي اولا. طبعا. ثانيا اذا كان في نظام صحي جيد او مستشفى موجود فيها الكادر الطبي الجيد وموجود فيها الادويه فمش مفروض، لانه هل ممكن يكون هل ممكن انه الواحد يتوفى؟ طبعا ممكن، بس اولا ليس حتمي بشكل كبير. نعم، لم نسمع الجمله الاخيره فقط. انه الوفاه من الكوفيد حتما 100% غير حتميه، يعني هذا شيء غير موجود، ويمكن انه الانسان يشفى. طبعا هذا كله معتمد على طريقه العلاج، واذا العلاج بشكل صحيح، واذا المستشفيات موجود فيها الاجهزه اللي المفروض تتوفر لعلاج المرض هذا. شكرا وحيد، بقول شكرا على هذه المتابعة اليومية لكل جديد ومفيد حول الكورونا. شكرا لك يا وحيد. أيضا فقط لكي تعلم بروفيسور سمير أنهم يحبون كثيرا هذه الفقرة. دادا سالك مثالي، شكرا على هذه الأسئلة المفيدة. أنا أقول على الأجوبة المفيدة يا دادا. شكرا بروفيسور سمير. إذا رنا تقول أيضا لك، كتبت لك بتعليق جميل جدا رنا، شكرا جزيلا. وسهر بتقول لو أصيب شخص بكورونا وتعافى، هل ممكن تعود له كورونا مرة أخرى بشكل سريع بروفيسور سمير؟ حكينا هذا الموضوع. هل الذي تعافى من كورونا سيعود؟ نعم. لسه مش معروف 100%، لكن ممكن. نعم. بس الاحتمالية قليلة. شكرا. وسهر تقول حضورك مهم لنا دكتور سمير لمعلوماتك المفيدة. إذن فقط شكرا لك. مهند بيقول كيف نعقم عذرا الأشياء التي نشتريها من السوبر ماركت. إذن ماذا نقول لمحمد وليس مهند؟ محمد يسألك. بحكي لمحمد الاشياء اللي انا بتبعها، وممكن نحكي بهذا الموضوع بحلقه ثانيه بشكل موسع، لكن الشغلات اللي الواحد بيجيبها. نعم دكتور سمير. نعم، هل من الممكن ان نشوف كيف نعتني بالاغراض ونعقمها بعد ان نشتريها؟ اولا في شغلتين من التعقيم. الشغله الاولى هي المأكولات، الخضار الطازجه يجب ان يعقم. نعم. الشكل اللي بنعقمه دائما، يعني نعم. في كل الناس بتجيبها، بتغسله بالصابون او بتغسله بالكلور او بتغسله انا بالخل الابيض والملح او نقدر نحكي على هذا الموضوع بحلقه ثانيه سونيتا نعم. بشكل اكثر مفصل. نعم. لكن هاي وحده. والشغله الثانيه هي تعقيم الشغلات اللي الواحد بيشتريها، يعني ممكن الاسطح. هاي بدها كحول او صابون. يعني اذا واحد بيجيب بوكس مثلا بده يستعمل البوكس بالبيت، ممكن يعقمه بصابون او بكحول. اما الخضروات يجب ان تعقم بالشكل العادي اللي بنعقمه دائما. اللي مهم تعقم بشكل يعني اذا كان في كوفيد ولا ما في كوفيد لازم يتعقم الخضار بهذا الشكل، وممكن نحكي عليه بحلقه ثانيه بشكل مفصل. نعم، سنتكلم عن تعقيم الخضار والمأكولات. سؤال أخير، فصيلة الدم هل لها علاقة بالإصابة وهل لها علاقة بسرعة التعافي؟ سبق وخصصنا طبعا حلقة وفقرة لذلك مع بروفيسور سمير. عبد الله، من الممكن أن تستمع إلى هذه الفقرة على قناة اليوتيوب، أن تشاهد هذه الفقرة على قناة اليوتيوب الخاصة ببروفيسور سمير خليف، لأنه جمع كل هذه الفقرات التي قدمناها لكم
منذ البداية في قناته على اليوتيوب دكتور سمير خليف. إذن ستجدون كل هذه الفقرات. دكتور سمير، هل هناك من جديد قبل أن نوقف وننهي الفقرة؟ هل هناك من جديد أو ستحتفظ بالجديد يوم الاثنين المقبل؟ نحتفظ بيوم الاثنين. نعم، إذا ننتظر منك الجديد ونجيب عن سؤال تعقيم الخضار والمأكولات. أتمنى لك عطلة نهاية أسبوع سعيدة بروفيسور سمير خليف. أنت الباحث والعالم في علم الأورام والمناعة في جامعة جورج تاون في واشنطن. شكرا لك من كل قلبي على مساهمتك في مهمة التوعية والوقاية. سهر تقول لو سمحتي سؤالي السابق مهم جدا. لم أراه يا سهر، أنا آسفة. أجبناك. لو أصيب شخص بكورونا وتعافى منه هل ستعود له مرة أخرى؟ أجبنا. أجاب بروفيسور سمير. يجب فقط أن تحضري وتشاهدي هذه الفقرة. شكرا مجددا للجميع. شكرا بروفيسور سمير خليف، وعودة إليك يوم الاثنين مع أسئلة جديدة وكل جديد متعلق بالأبحاث والاكتشافات حول كورونا المستجد. كل التحيات لكم، وعودة إليكم مستمعينا ومشاهدينا بعد حوالي 3/4 ساعة من الآن لكي نعرف كيف يتعافى مريض كورونا في العناية المركزة. إلى اللقاء. باي باي.